يقول لك في وسط العائلة ولا فما عرك ومعروك ومشاكل بين المراة ورجلها، بين البو واولاده، الكل في جرة غلاء المعيشة وفي جرة الناس مش قادرة توفر ابسط مستلزمات المعيشه. صحيح ولا غلط الكلام هذا؟ والله صحيح. باش نقول لك انا، الثورة هي اللي كونت مشاكل ما بين المرأة، والمرأة عندها الحق والرجل عنده الحق، والصبر واحد باش يعمل، ما بيده حيلة، معناها حاجة قوية ما تنجمش معناها تقول المرأة عندها الحق ولا الرجل عنده الحق، معناها صعيبة صعيبة صعيبة، قد اللي باش تقتصد وقد اللي باش تصبر وقد باش نقول لك المرأة ولا تحسب فيها، معناها بالليل تحسب شنو باش تعمل غدوه، شنو باش تشري، شنو صغار، دار، والراجل كيف كيف، donc ولات على اعصاب الزوز. الحل الوحيد الصبر، معناها ما تنجم تعمل حتى شيء كان الصبر. يعني غلاء المعيشة ولد مشاكل في وسط العائله. يكذب عليك اللي يقول لك ما فماش مشاكل، اما انت والشخصية نتاع الانسان، انت والشخصية نتاع ال couple، وباللي احنا معناها ك couple عندي بنتي عندي ولدي، مش معناها وليت تصعب عليا، معناها كي باش نقول لهم والله يا حسرة مخيبها وليت في فمي، قبل ما نقولها وليت معناها نرجع على روحي، معناها خاطر توا العصر توا مش كيما انا عشت، معناها مش كيما الحقيقة ولات صعيبة في فمي. صحيح ولت برشا مشاكل، مثلا انا اقضي ويلزمك تتصرف جمعه كامله، لكن السبب الرئيسي لازم الدولة تحله، تعرف الدولة سبب منين تعرف. نحكيو على عائلات وصلت تشردت من المشاكل هذيا. الله غالب، مش تحبنا نعملوا، والام هي الاكثر واحدة تتحمل المسؤولية. كيفاش؟ مثلا كان قضت هي كيف كيف ما تنجمش توصل، كان هو قضى لها يقول لها كمل الجامعة مثلا ولا وبرشا حاجات استغنينا عليها الحقيقه، برشا حاجات استغنينا عليها. العباد ما عادش وصل على حد شيء، تو واحد يدخل ال marché يدور يدور ما عادش نجم يشري حد شيء ويروح، دبوز الزيت واحد ما عادش وصل عليه. والعرك في وسط العائلة بين المراة ورجلها، جيب ما نجيبش، تقدر ما نقدرش. فما برشا مشاكل ما بين المراة والرجل، فما برشا مشاكل يوصل حتى الانتحار، برشا نساء ما بين رجلها هي يتعاركوا ديما يتعاركوا على القدرة الشرائية، خاطر صعبت برشا، يبدا هو ما عندوش وهي تحب تاخذ فلوس باش تصرف. فما زواج يخلي مرته بصغيراتها ويمشي على روحه. ينجم يكون هذاك عاد يتحمل مسؤوليته. يقولها ما عادش نجم مثلا. ينجم يكون، ينجم يقولها تصرف، ينجم يقولها تصرف، عندي عينات هكاك يقولها تصرف، يرمي لها مبلغ معين ويقولها تصرف. تصرف. يمكن نحكيو على الغلاء المعيشة والوضعيه المعيشية اللي تعيش فيها بلادنا، يقول لك هكا ظاهر حتى على وجوه الناس مثلا، يعني الملامح تبدا ظاهره اللي الناس متقلقه، الناس تعبه. بالطبيعة، اما واحد ما يلزمش يأيس زاد، وكان باش يقعد زاد هو محبوط هكا زاد ما زاد هي بيدها تمر العيلة الكل، معناها ما يلزمش، يلزم يعرف واحد كيفاش يتصرف في الدار، فهمتني، يلزم يعرف يتأقلم. زاد انا زاد كان على خاطر الماكلة زاد باش نحطها حياتي ما نجمش نعيش، ما نجمش نحطها زاد هي الكل الكل الكل، خاطر مش كان الماكلة راهو، يعني برشا حاجات راهو، surtout في جرتك الصغار، معناها مش كان حدها الماكلة المعيشة راهو، ليه ليه برشا حاجات. حتى على وجوه الناس كيفاش الناس متقلقه، ناس فاده، ناس تمشي هاد. ساعات يبدا واحد يمشي على العصابة ما يديرش على روحه فين ماشي، خاطر الدنيا صعبة، واحد ما عادش ما دام ما بين واحد يبدا كاري، انا بالنسبة لي انا كاري نخلص كري وما ما عادش نلقى باش نصرف، ما نلقى باش نصرف. مش كان انت يظهر لي. مشني انا برك، لا مشني انا برك، انا ساعات نشوف انا روحي انا قدام برشا عباد نقول انا الحمد لله عليهم هم هكا ولا لا؟ احنا ما نحبوا شيء، الله يخليكم، نعرفوكم تعبين معانا، نحبوا ماذا بينا الحاكم يرخصنا في زيت زيتونه، نحبوا نشربوا زيت زيتونه، ما نحبوش حاجة اخرى، والخضر وذيك تجي بوحدها، علاش؟ خاطر الشتاء مازالت كي صبت، ولهذا ان شاء الله كل جمعه الروحه جات باهيه، توا القناريه كانت ب5000، ال bleu ما نحبش نسمي لك، سامحني كان نقول لك بالسوري، فهمتي ولا لا؟ توا ولات ب3000، الحمد لله يا ربي. فما حوايج توا الكرا والماء والضوء اللي يقولوا عليه هذه ça fait longtemps، توا من قبل كان هذا، ما نجبدوهش توا، توا عطينا الحاجات المفيدة اللي احنا نحبوا عليها، نعاونوا بلادنا، يلزمنا نعاونوهم، يلزمنا اليد هذه تسيب الاخرى، فهمتي ولا لا؟ توا البصل كان ب3000 اصبح ب2000، الحمد لله يا ربي. الحمد لله، نقولوا نحمد الله على غيرنا. كان تمشي توا البلدان اخرى اللي انا زرتهم، فهمتي ولا لا؟ احنا خير منهم، اما لكن يلزم احنا نشدوا يدينا في دين بعضنا، هذا اللي نطلبه، نكونوا رحيمين لبعضنا، لا اكثر ولا اقل. نحكيو على العرك في وسط العائلات والمشاكل اللي تتولد جراء الغلاء نتاع المعيشة. اي لا لا لا، ما يلزمهمش، يلزمهم هما وحدهم يتبعوا ويعرفوا المعيشة شنية. توا كي تقف على خباز ولا تقف على زازار ما ينجمش يطيح لك، هذاك سوم الحاكم، الحاكم اعطاهولك. كان الحاكم يعرف في معناه في الغلاء نتاع المعيشة نتاع الواحد وصيب في البذور للهوايش، راهو اللحم تاع ما يقعدش ب40 وب50 وب60. انا نقولوا الحمد لله على غيرنا، اللي كل واحد كيفاش يعيش، واحد يعيش بالبركة والاخر يعيش بالتبذر والاخر كل واحد كيفاش. شنو نصايحك للمراة وللراجل اللي مثلا تصير بيناتهم خلافات على خاطر اصرف ما نصرفش، ما عنديش منين نمشي نجيب؟ لا، ما حقوش هو وهي ما حقهاش. كاني متقدمة يظهر لي ما ظهرليش تقول له هكا، هي كي تخرج ال marché وحدها يظهر لها كل شيء. ال génération نتاع توا، انا توا وليت معناها بنتي ولدي اما بنت ولدي معناها كيفاش هذيك هي اللي صعيبة وكها وربي يفرجها. اما المفتاح الصبر مفتاح الفرج، الصحة هي الكل، كل شيء. انت مرة خلافات بينك انت والمسيو على المصروف مثلا؟ والله لا، انا خاطر انا مش متحكمه، معناها انا مسكين هو معناها كلي يوفر كل شيء، اما المراة هي راهي الكل في الكل صراحة، هي اللي تعرف كيفاش تجاري معناها المعيشة كل. مسكين هو معناها مش كيما المراة كيما الراجل. انت اللي تتقسط وانت اللي تعرف تتصرف في الشهرية. اي معناها مش مسألة شهرية، هي معناها تقول له يعطي اللي بتقول له يعطيك. انت وشخصية نتاع العبد، راهو انا نحكم على شخصيتي، اما فما عباد بالحق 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 والله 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 تعاني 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 تعاني، معناها قوة المعيشة، معناها توا ولات معناها العباد الكل قاعدة تحسب فيها. حسب رايك انت شنو الحلول باش نتجاوزوا؟ نبداو بها شهرية ضعيف، هذه اول حاجة. ما تنساش اللي متحكمين في البلاد، اخطاني من الرئيس والوزير ولا لا لا لا، ناس اخرى متحكمه في البلاد. انا رايي هذا حبيت نقوله من قبل، انا نجم تكون الدولة من المنتج للمستهلك هي اللي تتحكم في البلاد. علاش انا نمشي نعطيها نرميها هكاك وناس تمشي تخزن وناس تعمل عليه؟ ما دام وصلنا في الحالة هذه الدولة هي لازمها تاخذ، خاطر الوزير وحده ما ينجم يعمل شيء والرئيس زاد وحده ما ينجم يعمل حتى شيء. يلزم ثم ادارة تحكم في البلاد، هي اللي لازمها تقف على شيء هذا، يلزمها هي اللي تقف، خاطر ثم ناس اخرى تحكم، نجي تاخذ الخضرة من عند الفلاح ولا ما وهي اللي تتصرف وتخزن وهي اللي تتصرف. نحن بلادنا غنية بكل شيء، بزيتنا بقارصه بكل شيء بكل شيء بكل شيء. نحن عنا، نحن مشنا فقراء وهما لزونا باش نوليو فقراء.